اهلا بيكو بعد 5 سنين من فيديو اوعى تعمل عملية تكميم المعدة اللي بسبب العنوان ده اتشتمت كتير جدا على مدار ال5 سنين اللي فاتوا او ال4 سنين اللي فاتوا، عشان طبعا العنوان زي ما انتم شايفين مسليدنج يعني، او ممكن ان هو يبقى خداع شوية، وكنت عامله قصد عشان الناس لما تخش تعرف ان دي اكتر حاجة بتسمعها، ومن الحاجات اللي هي بتخوف اكتر ما بتشجع. وطبعا حذرت ساعتها وقلت ان اي حد اكيد عنده اي حاجة تمنعه صحية من ان هو يعمل العملية دي، فطبعا لازم ياخد رأي الدكتور فيها، يعني مش احنا اللي هنفتي فيها. انا كنت ساعتها شجعت على العملية وما زلت بشجع، وده عن تجربتي الشخصية وتجارب المقربين مني جدا، او من اصدقاء ومن قرايب وي اللي انا شايفهم العمليه نجحت معاهم. هل في ناس العمليه ما نجحتش معاهم، او سمعت ان العمليه ما نجحتش معاهم؟ طبعا سمعت عن ناس، هم قله يعني. الاحصائيه دايما في اي عمليه فيها احصائيه او نسبه الفشل ان ممكن تحصل، وفي نسبه لا قدر الله كمان ناس بتتعب وبيجي لها حاجات صعبه. بس تاني دي النسبه القليله جدا، واللي هي المفروض انها بتكون اخدت رأي دكتور قبليها، وكل حاجة بتاعت ربنا في الاخر طبعا. بس في ناس ما ينفعش تعمل عملية. في ناس مثلا اللي فوق المفروض 60 او اعتقد 65، فده مش يعني خطر مثلا بالنسبة لهم، ولكن برضو في ناس بتعملها وهي 60 وبتنجح العملية. هي في الاخر قدر ربنا هو المكتوب علينا. ولكن انا بقى التطور اللي حصل معايا من سنة 2020، من ساعة لما سجلت لكم الفيديو، انا عملت 2 فيديوز في 2020 على ما اتذكر يعني. وبعدين نزلت، طبعا انا كنت في ذلك الوقت لما اول ما عملت العملية كنت كسرت 106، كنت اظن وصلت 125 كيلو 126 كيلو في خلال اول سنة من بعد ما عملت العملية في يناير 2020، قبل الكوفيد على طول، قصة الكورونا دي. والسنة دي انا نزلت فيها لحد على اخر السنة، يعني كنت وصلت ان انا حوالي 89 كيلو. انا مش من الناس اللي نزلت بقى يا جماعة ايه الارقام الخيالية اللي هي حد يقول لك 50 كيلو 60 كيلو كده، لا الحمد لله ما نزلتش وما كنتش عايز انزل اكتر من كده بصراحة. وخبطت في 89 كده، وبعدين في خلال يمكن سنة كمان بعديها فضلت ثابت على من 89 ل 91 92، عمال بقى رايح جاي رايح جاي رايح جاي. ويمكن قعدت كده اخر 2022، من نص 2023 كده هي اللي ابتديت ازيد فيها سنة، لان انا بصراحة مش محافظ يعني. وانا ما ينفعش اتاخد مثل، لان في ناس بتاخد مثل يعني، او في ناس بتعمل اللي عليها بعد عمل عملية. لان خلي بالك هي العملية دي المفروض في الاخر ان هي محفز، هي مش يعني مش العلاج اللي يعني خلاص هو فور لايف يعني، او للابد انت كده خلصت وجارانتيد معاك ضمان انك عمرك ما تتخن تاني. لا هو ممكن تتخن، ممكن تزيد، وده بقى بمزاج انا، يعني انا زدت بمزاجي. ليه؟ الكميات يا جماعة، لما قلت لكم ساعة ما قلت لكم انا تقريبا شبه باكل نفس الكميات تقريبا من ساعة ما عملت العملية. ودي من احسن او اكبر المزايا اللي انا لحد النهاردة بنصح الناس بالعملية دي، هي فكرة ان انت الكميات اللي انت كنت بتاخدها زمان، لا انت خلاص ده انتهى، وما زلت ملتزم بكميات معينة. وانا باكل على مراحل، ممكن اكل على مدار ساعة. الغدا لغاية دلوقتي كده ممكن اكل مرة واحدة في اليوم اكلة كبيرة شوية، او مش كبيرة قوي يعني، بس يعني بتبقى على كذا مرحلة، اللي هي ممكن تاخدني ساعة مثلا، وممكن ساعات اخد اطماط. ما زلت فكرة الكمية الحمد لله هي اكتر حاجة، وغصبا عني عشان المعدة خلاص. المعدة زي ما احنا فاهمين هم قصوا 3/4 المعدة، اللي هو يعني
اللي فاضل فيها بيبقى جزء صغير جدا، وده مساعدني لغايه النهارده. انا يمكن دلوقتي ممكن اكون كسرت ال 100 كيلو، انا زدت لي يمكن بتاع 13 14 كيلو. وده بسبب ايه بقى؟ مش الكميات، بسبب ان انا حته السكريات هي مشكلتي. فانا ببقى عندي استعداد ساعات ان انا ما اتغداش بس اكل مثلا شوكولاته، اكل لو قدامي كيكه هاكل كيك كده يعني. فالكالوريز اللي باكلها حتى من الكميات قليله، بس الكالوريز في الكميه اللي باكلها ممكن تبقى عاليه جدا، وده اللي بيتسبب في كده. بس الميزه ايه بقى؟ ان اول لما بقلل في الكالوريز دي بشوف على طول النتيجه في ان الوزن بينزل. فدي الميزه، اللي انت الكميه ما بتزيدش. فلو هقول لاي حد يعني، هرجع اقول تاني، لو حد بيقول لي طب لو رجعت تاني كنت اعملها، اقول لك 100 مره برضو. ارجع اقول لك ان لا، هي عمليه بالنسبه لي انا شخصيا كتجربه شخصيه، فشايفها ان هي كانت عمليه يعني خلتني صحيا احسن بكتير من الاول الحمد لله. ولكن زي ما قلت لك ان ما ينفعش طبعا، عشان في ناس ساعات بتخش في الكومنتس وكده ويبقوا يعني صارمين جدا في اوعوا تعملوا عمليه يا جماعه، اوعوا. مش هي ما بتجيش كده يعني، ما بتجيش احنا نطلع نخوف الناس. هي الفكره في الاخر ان الناس دي بتروح لدكاتره، والدكتور هو اللي ليه كلمه في الاخر بعد ربنا يعني. الدكتور ليه كلمه، هو اللي يقول للمريض، مش احنا اللي بنفتي نقول اعمل او ما تعملش. انا بقول للناس ايه لما بقول للناس اعمل العمليه؟ معناها ايه؟ معناها اقدم على الخطوه لو انت زايد في الوزن، وما تخافش واقدم وروح للدكتور. تمام. والدكاتره طبعا دلوقتي عندنا بقى، احنا عندنا دكاتره في مصر يعني اكثر احترافيه من دكاتره كتير جدا في امريكا في العمليه دي. فاحنا بنعمل العمليه دي بشكل كبير جدا ومحترف جدا. فما زلت بقول للناس اللي عايز او بيفكر ان هو يخس ومش لاقي حل خلاص، وسنه اقل من 60 سنه زي ما بينصحوا بيه الدكاتره يعني، وممكن دكتور تاني يقول حاجه تانية، بس ده اللي انا بسمعه من معظم الدكاتره، ان اقل من 60 يعني، او ده السيف رينج او السيف زون يعني ان انت تعمل فيه العمليه. فما زلت بقول للناس دي لا طبعا ما تضيعش من عمرك. انا عملتها وانا عندي 40 سنه. فانت لو انت حد في الثلاثينات، حد في اخر العشرينات، ووزنك او وزنك زايد، وهم طبعا اللي بيقولوا لك في الاخر هل تقدر تعمل عمليه ولا لا، في ناس ما تقدرش تعمل عمليه اصلا، بيقولوا لهم لا انت وزنك لا يصلح انك تعمل عمليه. في امريكا مثلا لو جيت انتوا لو تفتكروا، انا عملت العمليه في المكسيك، انا حتى عملتها عديت الحدود بين امريكا والمكسيك، لو تفتكروا القصه دي قلتها لكم. وعملتها كنت ساعتها في كاليفورنيا، وعديت الحدود وعملتها في المكسيك. في امريكا مثلا ايه اللي بيحصل؟ في امريكا الاول طبعا معظم الناس هتبقى عايزه تعملها تبع التامين الصحي بتاعها، لان معظم الناس في امريكا كله عنده تامين صحي يعني، محدش مش كتير يعني اللي عندهم تامين خاص، الا لو عنده البيزنس بتاعه، فده لازم يامن على نفسه يعني. ولكن معظم الناس عندها تامين تبع خاص برضو، بس تبع شركتهم او كده. فالتامين ما بيرضاش يعمل لك العمليه دي الا لو انت عديت ب6 شهور. ال6 شهور دول بيبقوا هم تأكدوا تماما ان هم ادوك دايت ومشوك على كذا حاجة، كذا برنامج عندهم، ان في الاخر لو فشلت في البرامج بتاعتهم دي، يقول لك ساعتها لا خلاص انت كده اوبيس، او انت كده عندك السمنة اللي هي المفرطة اللي ممكن تشكل خطر على حياتك، فبالتالي احنا هنعمل يعني هنابروف ان انت تخش تعمل العملية دي، وعلى حساب التأمين يعني، ممكن يدفعك فيها جزء بسيط. هي دي الفكرة فيما يخص العملية في الاخر، ان هما لازم تبقى انت كواليفايد اصلا تعمل عملية، والدكتور لازم يشوفك كواليفايد، مش اي حد بيخش بيقول يلا بينا يلا بينا. فبالتالي ما زلت انصح. في ناس طبعا يا جماعه كتير بتسالني في الكومنتس على حاجات، انا عشان مش دكتور ففي كومنتس كتير قوي ما بردش عليها، عشان ما بفتيش في اللي انا ما بفهمش فيه.
فيعني ناس بتقول لي طب انا هعمل عمليه، طب انا خايفه، انا بتجوز، انا مش عارف ايه. انا الكلام ده كله، انا كل اللي اقدر اقوله تجربتي الشخصيه هي ان رحت للدكتور، اخدت الابروفال، او الدكتور قال لي تمام انت ممكن تعمل عمليه صحيا، عملت كل التحاليل اللي مطلوبه، واقول بعد كده اللي انا مريت بيه ما بعد العمليه. ومن 2020 ل 2024 انا نزلت من 125 او 26 كيلو الى 89 كيلو. دلوقتي انا بلعب في ال 101 102 كيلو تقريبا. ولازم اخد بالي، يعني لازم اخد بالي اكتر، لان انا حاسس ان انا مثلا في خلال سنه ونص اللي فاتوا زدت سنه، لان الكالوريز اللي باكلها في الحلويات والكيك والحاجات دي هي اللي بزود فيها، وده استعباط مني يعني، ده مش صح. وفي ناس ملتزمه اكتر مني بكتير اعرفها وبقالهم 10 سنين دلوقتي وزي الفل. فبالتالي توكلوا على الله. لو انتوا بتفكروا توكلوا على الله، روحوا للدكتور وما تخافش وما تخليش حد يخوفك. لو الدكتور قالك او قالك انت تمام، توكلوا على الله خلاص. الباب بتاع ربنا يا جماعه، لان كل حاجه فيها ريسك، يعني هو كل حاجه في حياتنا فيها ريسك، فاهم؟ انت نازل من بيتك النهارده، انا نازل من البيت دلوقتي في ريسك، وانا بركب الطياره في ريسك، كل حاجه فيها ريسك، يعني ده في الاخر القدر بتاع ربنا. فاحنا علينا ايه؟ بننوي ونعمل اللي علينا ونتوكل على الله وخلاص، بعد ما نكون اخذنا بالاسباب، وهي هل احنا صحيا نصلح للعمليه دي ولا لا. لو ما نصلحش خلاص. لو في ناس تصلح مثلا لتحويل المسار، احنا دي تكميم المعده، او اللي انا عاملها وناس كتير منكم بيفكر يعملها، هي الجاستريك سليف. ده اللي اكترنا دايما بيفكر فيها. فارجع اقول لكم يعني كلمني انا في حته الخوف، ممكن اساعدك في انك تموت خوفك، بس الحته الطبيه ما اقدرش افتي فيها تماما، بس اقدر انقل لك تجربتي كلها. في حاجات كتير قوي اتحسنت من بعد العمليه دي. من الحاجات مثلا النوم التقيل، ان انت تبقى نايم حاسس بتقل جامد قوي وانت نايم، دي مثلا من الحاجات اللي اتحسنت جدا ما بعد العمليه. فلا الحقيقه العمليه دي يعني ايجابياتها بالنسبه لي اكتر من سلبياتها بكتير جدا. ده بالنسبه لي انا. بس تاني ممكن تقرا في الكومنتس، تروح للفيديو التاني هتقرا في بعض الكومنتس ناس بتقولك لا انا عملتها وحصل لي كذا وكذا وكذا وكذا. فكل ده بقى انت بتاخده تضربه في الخلاط، تروح للدكتور وبعد كده توكل على الله وتاخد قرار. بس انا بنصحك ان لو ما فيكش حاجه خالص او ما فيكيش حاجه خالص، خش العمليه وان شاء الله باذن الله تقومي منها بالسلامه وتحسن حياتك للافضل بكتير. فاسف ان الفيديو ده اتاخر 4 سنين، بس لعله يكون مفيد. وانا المحتوى بتاعي عموما هو اساسه على انستجرام، هتلاقوني هتلاقوا اللينكات حاططها برضو في الديسكريبشن، لانستجرام، لفيسبوك، اليوتيوب. والمحتوى بتاعي هو بيتكلم عن الديجيتال ماركتنج، التسويق الالكتروني والاي اي او الذكاء الاصطناعي، وازاي انك تستغل الذكاء الاصطناعي في عمل يعني في بناء البيزنس بتاعك، وانك تنجح في البيزنس بتاعك اونلاين. لو عايز تعمل متجر او اي كوميرس بيزنس، لو عايز تسوق ده على فيسبوك، لو عايز تسوق على انستجرام، على تيك توك، على كل السوشيال ميديا بلاتفورمز وهكذا. فده اساس المحتوى بتاعي. فعشان كده تلاقوا الفيديو ده اتاخر حبه حلوين يعني. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.